بسم الله الرحمن الرحیم۔ अस्सलामुअलैकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आप देख रहे हैं ओपीडिया यूट्यूब चैनल। ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته
وما للظالمين من أنصار ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار